اليوم راح نتعلم كيف نتغلب على الخجل ونكون ناس أذكياء اجتماعيا، نسولف مع هذا وهذاك ونفتح مواضيع بكل أريحية ونكون محبوبين من الناس اللي حولنا. Vai cavalina! Che falle qui? قبل ما ندخل بالموضوع ونبدأ بالنصايح، حاب أوضح نقطة مهمة، وهي إن ما في إنسان خجول أو انطوائي ولا في إنسان واثق من نفسه واجتماعي جدا، ولكن عندنا إنسان نسميه انتروفرت وإنسان اسمه اكستروفرت. هاي المصطلحات صعب إني أترجمها حرفيا. تسهيلا للشرح من هذه اللحظة لنهاية الفيديو، الانتروفرت راح أقول عنه انطوائي والاكستروفرت راح أقول عنه اجتماعي، ولكن في الحقيقة الانتروفرت هو إنسان منغلق على نفسه، يفكر بنفسه، يحلل أفكاره النفسية أكثر ما يقولها أو يشاركها مع الناس. أما الاكستروفرت اللي هو اجتماعي هو إنسان يقول آراءه، يعبر عنها، يسولف مع الناس أكثر من ما يسولف مع نفسه داخليا. فهمنا لهذه النقاط أو الاختلاف بين الشخصيتين راح يساعدنا أن نفهم نفسنا ونطور من شخصيتنا وننقلها من جانب إلى جانب آخر. الشيء الثاني اللي حاب أقوله هني إنه ما في إنسان خجول 100% في كل مواقف الحياة، وما في إنسان اجتماعي كذلك في كل مواقف الحياة. الإنسان الخجول جدا مثلا أحيانا لو أشوفه بين أهله أو الناس المقربين له جدا يكون على طبيعته 100% ويتكلم بثقة وأريحية. وفي نفس الوقت الإنسان الاجتماعي والواثق من نفسه في أغلب الأحيان أقدر أخذه مثلا وأحطه في بعض المواقف يمكن ما يكون متعود عليها أو يبين إنه مرتبك أو شوية خجول أكثر عن مواقف ثانية. في النهاية خلونا نشوف الموضوع مثل عداد بين الصفر وال100%. صفر هو الإنسان الانطوائي و100% هو الإنسان الاجتماعي إلى حد كبير. أنا لو كنت راح أقيم نفسي وأعطي عمري درجة راح تكون بين 40 وال50%. في النهاية أشوف شخصيتي وسطية، لا هي انطوائية ولا eجتماعية 100%، وبالعكس كل يوم أحاول أطور من نفسي وأكون اجتماعي أكثر. Anch'io ero timido quando ero ragazzino. Anche l'Andrew da ragazzino era timido. لهذا السبب حاولت أتكلم عن هالموضوع وأعطيكم بعض النصائح اللي أنا طبقتها شخصيا وحسيت أنها فادتني، وأتمنى أنها تفيدكم بنفس الوقت. أول نصيحة وأهم نصيحة حاب أقولها أنك تقلل من اهتمامك برأي الناس فيك، وهذه أكبر غلطة يقع فيها الإنسان الخجول أو الشخص الانطوائي. تحصله دائما مهتم برأي الناس فيه، مثلا يكون قاعد في مطعم طول الوقت يفكر هل شكلي حلو، هل مظهري زين، هل تسريحة شعري أوكي، ليش هذا الشخص مثلا صار لي يشوفني 5 دقايق، هل لاحظ أن في شيء غلط في تسريحتي، هل مثلا يشوفني لأن خشمي مو حلو أو هل لأن أنا قصير. يتم يفكر في رأي الناس فيه ونسى أهم شيء إنه في النهاية أنت مو محور الكون. يعني كل إنسان يتمنى إنه هو يكون محور الكون، ولكن هذا الشيء غلط. كل إنسان مهووس بنفسه، كل إنسان يفكر بنفسه. الشخص اللي قاعد أنت تقول ليش قاعد يشوفك، تلقاه هو قاعد يشوفك ويفكر بنفس طريقتك ويقول هل مظهري أوكي، هل الناس قاعدة تشوفني لأن تسريحة شعري أوكي. كل إنسان مشغول بنفسه وكل إنسان مهتم بمظهره وما حد يهتم بالثاني. خلك واثق تماما بهالفكرة وتلقائيا بتحس إنك ما تهتم وايد لرأي الناس. في مقطع حلو أذكره من فيلم فرنسي قديم يبين لك كيف الشخص المتردد يخاف يعبر عن رأيه ويخاف مثلا. شوف المقطع. Ton silence doit lui paraître bizarre. Faut que tu dises quelque chose, n'importe quoi, sinon elle va croire qu'elle t'intimide. Au fond, si elle est pas idiote, ce silence est éloquent, il crée une complicité amoureuse. Ah, ça, elle est pas bavarde. C'est plutôt le genre sérieux. Pas pimbèche, mais digne. La plaisanterie facile, très peu pour elle. Pour qu'elle rit, faut vraiment que ce soit drôle. Qu'est-ce qui vous fait rire? هذا هو أكبر فرق بين الإنسان الخجول وبين الإنسان الاجتماعي. الإنسان الاجتماعي أبدا ما يهتم برأي الناس، يكون واثق تماما بمظهره وبشكله وبكل الأشياء اللي يسويها، ولهذا السبب ما عنده أي مانع إنه يوقف على الطاولة أو إنه يغني أو يرقص في مكان عام أو حتى يسوق السيارة ويصارخ ويسلم على الرايح والجاي. لأنه واثق تماما من شكله ومن أفعاله وما يهم رأي الناس أبدا، وبس طول الوقت يسوي الشيء اللي عاجبنا والشيء اللي راضي عنه ومقتنع فيه. النصيحة الثانية هي انك تغير او تكسر برمجة جسمك. الحلو في الموضوع ان علميا جسم الانسان صعب انه يفرق بين حالة التوتر والخوف الاجتماعي وبين حالة الاثارة والحماس، لان جسم الانسان يفرز نفس المادة في كلا الحالتين وهي مادة الادرينالين. فاي مرة مثلا عندك محاضرة، بتلقي محاضرة او برزنتيشن او عندك اجتماع،
قول لنفسك، او لو حسيت بخوف او توتر قول لنفسك ان هذا مو خوف، بالعكس هذا اثاره وحماس وراح تسوي اقوى ما عندك تلقائيا. بس انك توجه تفكيرك الى هذه الناحيه جسمك راح يصدق، لانه هو بالاساس يفرز نفس الماده في الحالتين، راح يقتنع تلقائيا وراح فعلا تحس انك متحمس وراح تسوي وتبدع اكثر. النصيحة الثالثة هي أن ابتعدوا عن مشاركة الناس بقصصكم القديمة الحزينة والكئيبة. كل إنسان الله باعث له هموم على قده، مو لازم أو مو ضروري أن احنا نشارك الناس ونزيد همومهم ونزيد أحزانهم. Anch'io a volte quando mi sento solo. Poi. احتفظوا بقصصكم الحزينة لنفسكم، شاركوا الناس بالأشياء الإيجابية، خبروهم عن إنجازاتكم وعن قصصكم السعيدة الحلوة، خلوا الناس تتذكركم بشكل إيجابي، منكم ناس سعيدين مبتسمين دائما. النصيحة الرابعة هي قدروا آرائكم وشاركوا الناس بكل ثقة. الشخص الاجتماعي دائما تحصلون عنده آراء الخاصة ويشاركها الناس بكل أريحية. لو سألته مثلا شو حاب تتعشى عادي يقول لك والله من يومين جربت هالمطعم الفلاني وحبيت أكله، شو رأيك آخذك تجربه. لو سألت نفس السؤال شخص خجول بيقول لك أنا جربت مطعم حلو من يومين بس أكله عجبني بس مو متأكد بيعجبك أو لا، يعني تعرف الناس أذواق. الإنسان الخجول ما يشارك الناس رأيه، وإذا شاركهم بيكون دائما متردد أو يخاف إن الناس ما تتفق وياه على نفس الرأي. الشخص الاجتماعي مثلا لو كنت طالع معاه راح يسمعك أجدد شريط موسيقى عندك ويقول لك رأيه في الأغنية وكلماتها. Metti questo. È modugno. Perché a me la poesia mica mi convince tanto. Mi piace la musica a me. Questo per esempio, questo è forte. È mistico, è una cosa che ti fa pensare. بيتكلم لك عن السينما وعن أحلى فيلم مشهور هذا الأسبوع، وبيقول لك سواء عجباه الفيلم أو ما عجباه، ما يخاف يبرز رايه حتى لو كان مختلف مع باقي الناس. L'hai vista Eclipse? Sì, è un film. Io ci ho dormito. Bella pennichella. الإنسان الاجتماعي بتلاحظه دائما وانتم طالعين يلاحظ الأشياء اللي حوله ويعلق عليها ويبدي رايه سواء يحبها أو ما يحبها. Am vedi Virginino, ha presa la cotta. Vatte la Vespa! Vai a spinta? E dai, A me il ciclismo non mi è piaciuto mai, per carità, è uno sforzo antiestetico, ingrossa le cosce, meglio il biliardo. النصيحة الخامسة هي ثق بنفسك دائما. كل ما وثقت بنفسك أكثر كل ما راح تتطور شخصيتك وتحس أنك اجتماعي أكثر. باختصار اللي يسألني كيف أزيد من ثقتي بنفسي، طور شخصيتك، تعلم أشياء جديدة، اهتم بمظهرك الخارجي، اهتم بكل جوانب شخصيتك الداخلية والخارجية. وبتلاحظون هالشيء دائما في أفلام السينما، شخصية البطل أو الشخصية الاجتماعية دائما هي شخصية واثقة من نفسها، تسوي كل شيء أو مهتمة بوايد أشياء. مثلا يحب يلعب رياضات مختلفة، يسبح، يلعب تنس، يسوق سيارة بتهور، ما يكون خايف. لو اختربت سيارة بيفتحها وبيصلحها، بيدخل سيارة بينط من فوق الباب، مو لازم يفتح الباب بطريقة عادية ويدخل. أما الشخص الخجول لو جرب يسوي نفس الشيء تحسه ارتبك أو إنه يقول أوه الناس بتشوفني، لا خلني أفتح الباب وأدخل عادي. دائما الشخص الخجول متردد، أما الشخص الاجتماعي واثق من نفسه ويسوي كل شيء بكل ثقة وما تهمه آراء الناس. وصلنا لنهاية الفيديو، ولكن قبل الختام حاب أسألكم أنتم كم تقيمون شخصيتكم من العداد 0 انطوائي جدا ل 100% اجتماعي لحد كبير، كم تعطون نفسكم نسبة؟ كذلك لا تنسون دائما تشاركوني بهاشتاج شارك_ناصر على كل مواقع التواصل الاجتماعي، سواء تشاركوني بصوركم أو بآرائكم وأفكاركم لتطوير هذا البرنامج، وإن شاء الله بكون متفاعل معاكم أول بأول. آخر شيء حاب أقول أن أتمنى أنكم تعيشون اللحظة اللي أنتم فيها، لا تتعبون نفسكم وتفكرون وتعيشون في الماضي والذكريات، ولا تقلقون نفسكم وتعيشون في المستقبل. حاولوا تعيشون اللحظة واستمتعوا فيها قد ما تقدرون، وأتمنى أنكم تحاولون تطبقون شوي من هالنصايح، وأنا متأكد أن راح تكونون اجتماعيين ومحبوبين أكثر. Bravo, così mi piaci. Quando ridi mi stai più simpatico. Ma robe che te frega delle tristezze. Lo sai qual è l'età più bella? Te lo dico io qual è. È quella che uno c'ha, giorno per giorno. Fino a quando schiatta, si capisce?